السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة ميمون بن إبراهيم للتعلم والمعرفة. الفيديو ديالنا اليوم إن شاء الله، واخا تعطلنا عليه شوية، كيفاش نعمرو la mosaïque، كيفاش نخلطوا الألوان، شحال التكلفة ديال la mosaïque، شحال ديال السلعة كيبغي، الثمن ديال اليد العاملة. هادشي كلشي إن شاء الله غادي نتكلموا عليه في هذا الفيديو هذا، واخا قصير شوية، أنا نقصت منه بزاف باش ما يكونش طويل، وإلا استطعت نوصل لكم هذه المعلومات إن شاء الله نكون موفق. كما كتعرفوا la mosaïque هو اللي كيصلح في السطوحة، هو قوي شوية، كيكون غالي شوية، هو راه كيطيح تقريبا غالي على الزليج، وكاين فيه الخدمة شوية بزاف، ولكن كيكون صحيح، حتى الا تهرس ولا شي حاجة كترقعو كيكون ساهل. فاول حاجة كنعمرو دوك الجناب كما قلنا، البلينطاج وداكشي والكياس. هذه الطريقة ساهله، طريقه زوينة، طريقه سريعة، واخا تكون بوحدك تعمرو. كنعمرو الكارويات هادو، تخلطهم انت بصباغه كحلة ولا اي لون بغيتي دير فيهم. انا غندير فيهم غير السيمه كحلة بوحدها. بالنسبة للسطل هذا فيه كيهز تقريبا 30 كيلو، كندير فيه 10 يطرو ديال الماء وكيهز تقريبا 20 كيلو د السيمه. المهم انت كدير الماء مزيان، تكون جارية مزيان شوية، ما تكونش بزاف مطلوقه باش حتى السيمه ما تضيعش. وكنبدا نخوي على الكياس ملي كنفرشو بحال هكذا. الكياس ديال la mosaïque، احسن كياس ديال la mosaïque هو ديال زيان، كاين ديال بجعد هو الثاني، ولكن من الاحسن ديرو ديال زيان، فيه اللون زوين، فيه واحد الالوان كتكون مختلفة عليه شوية، ما فيهش غير البيض. ملي كنعمرها بحال هكذا كنضربها بال rouleau بالطول وبالعرض، وكنمشي لوحده اخرى ونخليها هادي تشرب شوية. الا بانوا فيها شي حفاري بحال هادو اللي كتبان يبان لكم شوية، كنعمرهم، كنجيب واحد الحجرات الكياس كنخلطو بالرقيق وكنعمروه. راه الخنشه حاطه حدايا، الا كان شي حفاري كنعمرهم بحال هاد الشكل هذا، وكنولي نرشها بالماء شوية ونعمرها ونضربها بال rouleau. فالخنشه ديال السيمه بيضة ملي كنخلطوها كتضرب 6 متر، 6 mètre carré كتضرب، والخنشه كحلة كتضرب السيمه كحلة، لان السيمه كحلة فيها 50 كيلو. هذه الطريقة باش كنخلطوا الالوان. ركزوا مزيان في الخلطة ديال الالوان. احسن طريقه باش تخلط الالوان ماشي بالسيمه كحلة، السيمه كحلة راه ما غاديش تطلع لك الصباغه بالمرة، كدير السيمه بيضة. فكنجيبو هاد la teinte هادي ديال الصباغه ديال الماء اللي كتخلط بالماء ماشي ب l'essence، وكنديرها في يطرو ديال الماء، يطرو ديال الماء كندير فيه واحد الطاسه كاملة ديال la teinte وكنخلطها مزيان. هادي الصباغه غبرة ديال السيكا، احسن صباغه. كاين ماركات اخرين زوينين، ولكن هادي متوسطه زوينة، كدير 50 درهم هاد الخنشه، انت راه غتلقاها ب 55 درهم حتى ل 60 درهم، ماشي مشكل. المهم ما تشريش ديك الصباغه العادية، راه كدير غير 15 درهم، وكاينه ديال 25 درهم، وكاينه 35، ولكن راه ما غدير لك والو. خذ هذه sachet فيها كيلو كدير 50 درهم، 55 حتى 60 درهم غتلقاها انت في السوق. كناخذ ديك القريعه كما شفتوها كنقسمها، وكندير تقريبا 150 غرام في السطل، وكنولي نشد هاد القرعة هادي كنخوي جوج طويصات منها، كل سطل كندير فيه جوج طويصات. انت من الاحسن ديك ال sachet ديال الغبرة عبرها، شدها قسمها على 10 ولا قسمها على 7 بالغرامات، ديرها بالغرامات باش الصباغه تطلع لك مخلطه مزيان صافي. وكندير السيمه بيضاء كنخلطها، احسن سيمة بيضاء ديال الصبليون، ولكن دابا راه من المستحيل تلقاها. كاينه ديال تركيا، هذه راه ديال مصر، ما بيهمش قضي باش ما كان ما عندك ما دير. وكنخلطها بال chignole بحال هكذا. داك الراس راه خديته قديم، خديته من القديم ب 30 درهم باش خديته صافي. وكنبدا نعمر كما عمرنا السيمه كحلة غنعمرو حتى هاد الحمراء هادي. فمن الافضل ديروا اللون احمر في السطوحه، باش حتى ملي كطلع السطح كما كتعرفوا كتكون فيه الشمس وكيكون معرض للوسخ، فملي كتطلع من الدار راه كضربك ديك الشمس ما تقدرش كاع تحل عينك الا كان ابيض وكيبان فيه الوسخ. من الاحسن احسن لون تقريبا في السطوحه كيجي هذا الاحمر، وانت شوف على حسب الذوق ديالك. بغيتي تزيد الصباغه زيدها، بغيتي تنقصها واحد شوية يمشي لل rose نقصها شوية باش يمشي للوردي. كنعمر بحال هكذا. نتوما شفتوا 3 السطوله كيهزوا خنشه ونص، تقريبا كيضربوا هنا كاين في العرض دابا 4 متر على 1 2 3 4 متر على 3، تقريبا كيضربوا 9 المتر، خنشه ونص ديال السيمه بيضاء كتضرب 9 المتر، والكاياس خنشه ديال الكاياس كتضرب متر ونص. عقلوا على هادشي مزيان اللي بغى يحسب. وإلا بغيتي تشد الخدمة تعطيها للمعلم، الميزان ديال الخدمة 130 درهم بالسلعة ديالها. بغيتي تعطيها له كل واحد ويدو. ملي كنعمر بحال هكذايا كيبقاو شي تقابي راه كنعمرهم بالكياس، كيما شفتو في السطل راه كندير كياس غليظ وكنزيد فيه واحد شوية ديال الرقيق. كما قلت لكم الا بغيتي تعطيها للمعلم باليد ديالو، كاين اللي كيخدم 30 درهم، 35 حتى ل 50، كاين اللي كيخدم حتى ل 70 درهم، كل واحد ويدو. والباكيط كيتخدم بجوج دراهم، 3 حتى ل 5 دراهم على حسب الزواقه اللي غدير وعلى حسب ال charge. هادو درت فيهم واحد النقيطات بالكحل، هادو راه واحد الزواقات كانوا في الوسط، كدير فيهم واحد النقيطات بالكحل بحال هكذا، ويقدر تقدر تحطهم في الاول قبل ما تعمرو بالسيمه بيضاء. والكياس هذا الكحل ال negro، هذا النوع ديال ال negro زوين، من الاحسن تغسلو باش ما تبقاش فيه ديك الغبرة ديالو وداك الوسخ ديالو. فهادشي اللي حضر في الذهن ديالي ديال المعلومات، ما كنقيدش فرقه. كنتمنى تدعمونا في القناة، وكنتمنى تشاركوا معنا وتبارطاجيو الفيديو. اللي بدا الفيديو الله يسهل عليكم يكملوا حتى الاخر، اولا ما يدخلش كاع بالمرة، لان كتهرسوا الفيديو. اللي دخل، الا دخل شي واحد وتفرج في واحد شوية وما كملوش كيهرس الفيديو، اليوتيوب ما كتقترحش الفيديوهات. فراه كنحتاجوا وقت طويل، تقريبا هذا الفيديو هذا تقريبا راه سيمانه وانا نصور فيه وربما اكثر. فكنتمنى تقدروا المجهودات ديالنا، تدعموا المحتوى اللي هو محتوى هادف، محتوى كيوصل لكم معلومات، محتوى فيه مجهود كبير، ماشي محتوى سهل. الفيديو الجاي ان شاء الله كيفاش غادي نحكوا هاد la mosaïque هذا، وكنتمنى ما نطولش عليكم فيه. حتى هو راه عندي عرام ديال الفيديوهات، ولكن راه ما كنساليش صراحة، حتى التشجيع منكم ما كاينش صراحة، ما كتفرجوش الفيديوهات، حتى اللي تفرج الفيديو ما كيدير لا like لا تعليق زوين لا حتى حاجة. فهادشي اللي كاين، فتهلاو ليا فراسكم بزاف، والسلام عليكم ورحمة الله.